يستر واستر يستر واستر. حادث أليم راكم تشوفوا يا خاوتي، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مانيش عارف واش كاين، حاجة شعلت في الطريق، ما نعرف طوموبيل ولا كاميو ولا واش كاين. ambulance ولا ما نعرف. كارثة كبيرة، الله يحفظنا. كاينش حتى اللي يطفيها، هاك تشوف. الله تغيظ والله، والله يا خاوتي غير تغيظ. الله يسترنا، الله يسترنا. مصيبة كبيرة يا خاوتي. ساعدوا رواحكم، ساعدوا رواحكم. حوادث المرور راكم تشوفوا accident القدام كاميو وهنايا طوموبيل، بسبب هذاك الحادث تشوفوا واش صرا. الله يحفظنا والله يسترنا خاوتي. ساعدوا رواحكم على قد ما تقدروا، ربي يجيب الخير ان شاء الله.